السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة من حلقات هنا جمصة. ناس كتير كانت بتسألني انت ليه بطلت تصور عن جمصة، خصوصا ان في ناس عايزة تعرف جمصة في الشتاء هي ايه. جمصة في الشتاء هي اللي انتوا شايفينها دلوقتي. زي ما انتوا شايفين احنا تقريبا في وقت الغروب، يعني احنا الساعة 5 تقريبا، صح ولا انا بتكلم غلط؟ الساعة 5؟ ما تبص في الساعة 5 5 ونص. احنا الساعة 5 ونص المغرب. زي ما انتم شايفين الجو في جمصة في الشتاء، احنا بنحس كجمصاوية بصراحة ان جمصة بالنسبة لنا ملكنا بأمانة الله. طبعا احنا بنرحب بكل الناس، انا شخصيا بحب الناس قوي تيجي في الصيف بصراحة، ان احنا بنتبسط اكيد يعني. ولكن الجميل في موضوع جمصة في الشتاء بصراحة انتم شايفين، يعني يمكن البحر، انا يمكن هوريكم دلوقتي البحر حاجة، يعني احنا في الشتاء اهو زي ما انتم شايفين الجو زي ما انتم شايفين، والناس موجود ناس طبعا في جمصة اهي زي ما انتم شايفين في الشتاء بتتصور وبيطلعوا مع عائلاتهم، بيطلع الشباب بيطلع الناس، ولكن البلد زي ما انتم شايفين فاضيه خالص. يعني تحسوا ان احنا مالكين البلد بشكل كبير. وعايز اقول لكم على فكره ان مش دي الحلقه الوحيده ان شاء الله اللي هتكون عن جمصة في الشتاء، لا ان شاء الله زي ما طلبتوا مننا هنكون موجودين ان شاء الله، ونعمل حلقات تانية عن جمصة زي ما حضراتكم طلبتم. عل وعسى ان الحلقات دي تعجبكم، خصوصا ان احنا في الشتاء. احنا طبعا هنروح اماكن تانية، مش هنكتفي بس بشط جمصة يا جماعة، لان طبعا الشط لوحده مش كفاية طبعا اكيد. هنروح لاماكن تانية ان شاء الله مع حضراتكم، وهننتقل لاماكن تانية على خاطر نقدم لكم جمصة بالشكل اللي انتم بتحبوه. في ناس بتحب جمصة بتحب الشتاء فيها، بتحب، انا ما اعرفش اللي جه جمصة في الشتاء جه قد ايه. ثواني بس اعدل الكاميرا. يعني في ناس جت في جمصة في الشتاء اكيد من اللي بيتابعوا جمصة وبيحبوها، واحنا كمان بنحب كل اللي بيحب جمصة بقى صيف شتاء. بصراحة البلد بلد جميلة جدا جدا. الناس زي ما قلت احنا يمكن 5 ونص اهو رايحين ل6، وبعد المغرب خلاص الناس لسه بتنزل الشط وبتيجي الشط اللي هو جميل. لو انتوا خدتوا بالكم انا لابس سويت شيرت بس، حتى مش لابس جاكيت. جو بصراحه ممتع. هو ده الوقت بقى اللي انتوا المفروض تيجوا فيه. الناس اللي بتيجي في الصيف وبيضحك عليها في الصيف وبتيجي في عز الحر عشان تنزل الميه، صدقوني والله العظيم المره دي في جمصة يعني في الوقت ده تحديدا، اللي عنده شقه في جمصة يعني امه داعيه له، وابوه داعي له، وخالته داعيه له، وعمته داعيه له، والعيله كلها داعيه له تقريبا. لان الوقت ده بصراحه لا يقارن. بس هتبقى وحشه قوي بقى لو ما عندكش عربيه، يعني عارف اللي هو ايه، اللي هو هاجي من البيت في مكاني وهاجي الجمصة في الشتاء مش عارف بقى يعني. بس برضه ممكن تمشي بالمواصلات، ممكن تمشي بمكنه بفيسبا اي حاجه، المهم ان انت هتتبسط بصراحه. الوقت ده تحديدا حلو. ولو ما عندكش شقه في جمصة مش مشكله، ممكن تاخد مفتاح شقه واحد صاحبك، ممكن تيجي تأجر. برضه الايجارات بتهيألي في الشتاء يعني ايه ارقام محدوده، يمكن اقصى حاجه ممكن تبقى 150، انا مش متاكد بس بقول كده رقم يعني في الها، فاهمني؟ يعني عشان ما حدش يقول لي انت قلت 150، لا والله انا بقول رقم في الها. ولو المايك باظ انا هزعل جدا يا جماعه. ولكن ده بحر جمصة في الشتاء، ويمكن الناس بتيجي برضه، الناس بتيجي سوق، الناس بتيجي ثانيه كام، الناس بتحضر اهي. شايفين الناس بتيجي تقعد دلوقتي يا جماعه. انا هرجع خاطر السلام عليكم. شايفين الجو اهو، الناس بتتمرن على البحر. انا عن نفسي بفكر اعيش في جمصة. يعني على ايه اللي بيجري اللي قاعدين دول يعني ايه، انت جاي في الكاميرا حكى عليا، ما انا كده هلف برضه مع الكاميرا. هي الصوت ده كله بيطلع على فكره. يا بنت لفيت السلك عليها على فكره الصوت يا حبيبتي يعني هيتم خلاص. بقيتي اساسي في الحلقه. هو انا دي انت ما جيتيش منوره، لا انت ما جيتيش، فالمره دي بقى نجيبك المره دي بقى البتاع عشان نثبت تاني. نروح يا جماعه على الكورنيش بره، هنطلع بره للكورنيش عشان نشوف المكان. الكورنيش بره مع حضراتكم علشان خاطر تشوفوه بقى في الشتاء بيبقى ازاي. المهم زي ما انتم شايفين ده البحر بقى بتاع جمصة في الشتاء. احنا اهو في الشتاء يا جدعان، ودي ميه جمصة. انتوا يا اللي مش موجودين في الشتاء وبتيجوا بس في الصيف، والله العظيم بيضحك عليكم وبتيجوا تدفعوا فلوس.
الناس اللي بتيجي في الصيف عايز اقول لكم ان الجو في الشتاء مختلف خالص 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 عن الصيف. بامانه الشتاء جو تاني بصراحه متعه. يعني انا دلوقتي اهو احنا بقينا تقريبا بالليل، الليل بيدخل وبعدين انتوا شايفين الجمصه عامله ازاي. طبعا هنروح اماكن ثانيه ان شاء الله معاكم برضو زي ما انتوا شايفين. الناس اهي برضو بتيجي وموجوده، واللي بيجري واللي بيتمرن واللي بيعمل اي حاجه. هنطلع بقى مع بعض على الكورنيش يا جماعه علشان خاطر تشوفوا مكان تاني وتشوفوا هنطلع بقى على الكورنيش ان شاء الله علشان خاطر تشوفوا جمصه ان شاء الله ازاي بتبقى الكورنيش بتاعها بالليل بيبقى ازاي في الشتاء مش في الصيف، لان احنا كنا اتفرجنا قبل كده في الصيف وشفنا المنظر. بصراحه كان منظر بديع يعني في الصيف، ناس زحمه بتاع. المره دي مختلفه خالص، وزي ما قلت احنا كاهالي جمصه سواء بقى مصيف او بلد، جمصه البلد جمصه المصيف بالنسبه لنا او جمصه بشكل عام بالنسبه لنا في الشتاء كانها مملكه خاصه او جزيره خاصه بينا. بصراحه متعه ان شاء الله هتشوفوها على صفحه القناه، واتمنى يا رب ان الحلقه تعجب حضراتكم. بما انكم سالتوني او عايزين ان احنا نرجع تاني فاتفرجوا على جمصه في الشتاء. ودلوقتي طبعا احنا خارجين على كورنيش جمصه علشان خاطر نصور الكورنيش بالليل. الجو هادي جدا جدا دايما في الشتاء، يعني دايما بصراحه زي ما انتم شايفين الجو لا يقارن في الشتاء بصراحه بالصيف، مفيش اي وجه مقارنه خالص. وهنطلع على الكورنيش دلوقتي علشان خاطر تشوفوا بنفسكم الكورنيش بيبقى هادي ازاي. هو اظن هو هادي دلوقتي، هو باين يعني، بس من فوق بقى مع النور هوريكم ان شاء الله. طبعا هننتقل لاماكن تانيه علشان خاطر برضه تشوفوا جمصه في الشتاء بتبقى ازاي. جينا بقى على كورنيش جمصه وزي ما انتم شايفين الوضع مختلف خالص عن الصيف. زي ما انتم شايفين الجو هادي جدا، عربيات موجوده وناس موجوده في المكان بيقعدوا يعني بيقضوا وقت كويس في الجو ده، لان بصراحه الجو زي ما قلت لحضراتكم لا هو برد ولا هو حر، يعني احنا قاعدين نص نص كده، فالجو كويس جدا. انا شايف اهو الناس في ناس موجوده، ناس بتتحرك زي ما قلنا رجاله ستات. هوري لحضراتكم اهو الناس وهي بتتمشى، يمكن الشباب قاعدين الدنيا ضلمه معلش، بس في ناس قاعده مش عارف بقى باينين ولا لا، بس في ناس قاعده عموما يعني. وده الكورنيش عموما اهو. هنا في منطقه هليوبلس اللي هي بتعديك او بتقربك من سوق السمك او مدخل المنصوره. يعني احنا في المكان ده بالظبط تحديدا عشان الناس اللي بتيجي وبتسال احنا فين او المكان ده فين تحديدا، فاحنا هنا اهو. زي ما انتم شايفين البلد هاديه خالص، هاديه يعني بشكل جميل. انا نفسي بقول جميل لان بحب الجو ده الصراحه، وبحب القعده دي، وبحب ان انا اكون في الوقت ده بصراحه. وان شاء الله طبعا هنقدم بقى حلقات ليكم. هنروح عند المشايه وهتشوفوا المشايه بالليل بتبقى عامله ازاي. يا ترى بتبقى زي الصيف زحمه وناس وبتاع، والمنطقه بتاعت هدير، المنطقه بتاعت امون، سوق السمك. على فكره سوق السمك اتغير عن الفيديوهات اللي كنت نشرتها قبل كده. انا عارف ان في ناس جت السنه اللي فاتت، هو الصيف اللي فات يعني، مش السنه اللي فاتت ولا حاجه، الصيف اللي فات، ولكن الموضوع اتغير خالص. يعني جمصه اتطورت في حته سوق السمك وبقى الشارع نظيف، العربيات بتخش بسهوله، المحلات اتطورت صح ولا انا غلطان؟ وعلى فكره محل جمعه زي اتطور عن لما كنا برده في الفيديو، وهتشوفوا الفرق ما بين الاثنين، ولكن طبعا هنعرضه لكم تباعا. ولكن في النهايه دي جمصه في الشتاء وده الجو. يمكن تكونوا تسمعوا صوت الناس او ما تسمعوش مش عارف، ولكن هي دي جمصه بقى في الشتاء والجو في الشتاء. المهم هنروح مع حضراتكم في حته ثانيه ان شاء الله علشان خاطر تشوفوا جمصه في الشتاء بتبقى ازاي. واللي هيتفرج على الفيديو يعجبه الفيديوهات ما ينساش يعمل لايك طبعا، ولكن في النهايه يقول لي برده هو عايز يشوف ايه في جمصه او عايز يعمل ايه. وبرده لو في حاجه حته في دماغك ثانيه قول لي، يعني انت في دماغك ايه وممكن تكون حابب تشوف ايه في جمصه. فاتمنى ان انت تشوف الفيديوهات وتعمل لنا لايك يا جماعه، لانه مهمه جدا بالنسبه لنا. سلام.